مرحبا بكم متتبعي قناة فيزيك ريفيزيون. الوغ غادي نبداو واحد لا سيري دي فيديو على لوبتيك جيومتريك. وغادي نبداو بواحد لانتروداكسيون قبل ما نبداو في لي فورمول اللي كنخدمو في لي زيكزارسيس. دونك غادي نعرفو بعدا سي كوا لوبتيك جيومتريك. دونك l'optique géométrique, c'est une branche de la physique qui se propose de décrire la propagation de la lumière en considérant le trajet des rayons lumineux. Donc il y a واحد la branche de physique يعني اللي كتهتم لنا بالوصف ديال الانتشار ديال الضوء بالاعتماد على لو تراجي ولا المسار ديال الأشعة الضوئية. دونك هي باش غادي توصف لنا هادوك لي فينومين ليمينو كتعتمد على المسار ديال لي غايون ليمينو. هادي اول حاجه. ثاني حاجه dans un milieu transparent. واش كنعنيو بترونسبارون؟ سي ان ميليو كي ليس باسي لا لوميير، يعني اللي كيخلي لا لوميير دوز. العكس ديالو ان ميليو اوباك. dans un milieu transparent homogène. اش كنعنيو homogène؟ يعني هو واحد لو ميليو اللي كيكونوا دونك سي ان ميليو dont les propriétés optiques, les caractéristiques optiques dialo qui sont indépendants de l'espace. يعني أن الخصائص ديالو مثلا l'indice de réfraction. غادي نشوفوا شنو هو l'indice de réfraction qui sont indépendants de l'espace، يعني ما كيتعلقوش بواحد لو بوين من داك لو ميليو. مثلا الا كانت هاد الورقه هادي هي لو ميليو ديالنا، لي كاركتيرستيك اوبتيك في هاد لو بوين هما لي ميم في هاد لو بوين. الا كان لو ميليو هوموجين يعني لي كاركتيرستيك ما كيتبدلوش. ايزوتروب. شنو كنعنيو بايزوتروب؟ ايزوتروب ان لي كاركتيرستيك ديال لو ميليو لي كاركتيرستيك اوبتيك ما كيتغيروش بالتغير ديال لا ديريكسيون اللي كيمشي منها لا لوميير. يعني ان ils sont indépendants de la direction. مثلا كان لا لوميير غادي من هاد لا ديريكسيون بحال الا كان غادي من هاد لا ديريكسيون ولا من هاد لا ديريكسيون. دونك لي بروبريتي ديال هاد لو ميليو ils sont indépendants de la direction suivi par la lumière, caractérisé par son indice de réfraction. غادي نشوفوا مزيان c'est quoi l'indice de réfraction في هاد les conditions. Donc dans ces conditions la lumière se propage en ligne droite. Donc l'optique géométrique كتعتمد على لو تراجي دو رايون لومينو. وشنو كتقولنا لوبتيك جيومتريك؟ ان في واحد لو ميليو اللي هو ترونسبارون بيان سور خص باش يدوز لا لوميير، وكيكونوا لي بروبريتي ديالهم ما كيتعلقوش بلو بوين ديسباس في لو ميليو وما كيتعلقوش بلا ديريكسيون. وهاد لو ميليو بيان سور il est caractérisé par un indice de réfraction. في هاد الحاله لا لوميير سو بروباج اون ليني دروات، ان لا لوميير كتمشي في يعني في خطوط مستقيميه. Voilà. Donc, il faut garder à l'esprit que l'optique géométrique n'est valable que si toutes les dimensions du problème sont très supérieures à la longueur d'onde. Donc, شفتوا في لي نيفو اللي دازو يعني في البكالوريا شفتوا بان لا لوميير في واحد لابروش يمكننا نعتبروها كوم اون اوند الكترومغنيتيك، يعني واحد الموجه كهرومغناطيسيه. دونك باش كتكون كتميز هاد لوند الكترومغنيتيك كتميز بواحد لا لونغور دوند اللي كنسميوه لا بيريود سباسيال. دونك هاد لا لونغور دوند دونك لوبتيك جيومتريك هاد لابروش دو لوبتيك جيومتريك فوقاش كتكون صحيحه؟ الا كانوا لي ديمونسيون ديال لو بروبليم ديالنا تري سوبيريور لا لونغور دوند. مثلا الا كان كنا غادي يكون عندنا لا لوميير غيدوز من واحد لو ديافراغم يعني واحد الفتحه، غيكون لا لوميير بغينا نديرو مثلا لوتيد ديال لو فينومين اللي غادي يوقع ملي غادوز لا لوميير في هاد الديافراغم في هاد الفتحه هادي اللي عندها لي ديمونسيون ديالها مثلا لا لارجور ديالها ا. فوقاش غادي تكون لوبتيك جيومتريك فالابل؟ الا كانت هاد ا il est très supérieur à la longueur d'onde. فوالا. ملي كيكونوا لي ديمونسيون ديال لو بروبليم inférieur à la longueur d'onde, inférieur ou égal à la longueur d'onde, هنا كنهضروا على دي فينومين دو لا ديفراكسيون. كنهضروا دونك ما كنبقاوش في لوبتيك جيومتريك
كنوليو في لوبتيك اونديلاتوار ولا لا فيها اللي كنسميوها لوبتيك فيزيك. دونك كاينين ربما اللي مازال ما شافهاش غادي تشوفوها، واخا راه يعني شفتو واحد شفتوها في البكالوريا. دونك هادشي راه ديجا معروف. دونك الهدف ديالنا هو لوبتيك جيومتريك. دونك غادي نبداو يعني بلانديس دان ميليو. غادي نشوفو شنو هو لانديس دان ميليو. دونك il est défini par n كتساوي لنا c sur v. il est toujours supérieur à 1 avec هاد c c'est la vitesse de la lumière dans le vide اللي كتساوي c'est 3 10 à la puissance 8 mètres par seconde. Et v c'est la vitesse de la lumière dans le milieu considéré d'indice n. Donc l'indice n هي واحد الكارactéristique اللي كتميز لنا يعني خاصة بالميليو. دونك سي une caractéristique du milieu. كل ميليو كتكون عنده واحد لا كاركتيرستيك كيتميز بها اللي هي ان. اشنو كتساوي؟ كتساوي لا فيتاس دو لا لوميير على لا فيتاس دو لا لوميير. هادي لا فيتاس دو لا لوميير دون لو فيد على لا فيتاس دو لا لوميير في هذاك لو ميليو اللي عنده لانديس ان. لان شنو هو لو فيد؟ لو فيد هو يعني ما كتكونش عندي حتى اتوم. ليغ مثلا ماشي سي با دو فيد، لانك عندي لي زاتوم دوكسيجين، عندي ليدروجين، لا H2O، عندي دي موليكول دي زاتوم. دونك هاد لو ميليو سي با دو فيد. دونك خصنا نفرقو ما بين لو فيد وما بين دي ميليو بحال ليغ. دونك هاد لي كاركتيرستيك اللي كيكونوا عند لو ميليو اللي هو سي با دو فيد اللي فيه لا ماتيير، من لي كاركتيرستيك ديالو عنده ان انديس دو ريفراكسيون. وهذه سي لا فيتاس باش كيكون لا فيتاس دو لا لوميير في هاد لو ميليو. دونك هاد لا فيتاس هادي il est toujours inférieur à c. الا درنا خدينا من هاد لا غولاسيون هادي، خدينا شنو كتساوي في نورمالمون سي c sur n. avec n il est toujours supérieur à 1. دونك توجور هاد لا فيتاس راه هي لا فيتاس دو لا لوميير مقسومه على واحد لا فالور اللي هي سوبيريور ا 1. دونك هادي الي توجور انفيريور ا سي، ما يمكنلهاش توصل لا فيتاس دو لا لوميير. دونك هذا هو لانديس دان ميليو. غادي ندوزو نشوفو لو شومان اوبتيك اونتر دو بوين ا اي ا بريم اي ا بريم. دونك باغ ديفينيسيون لا لونغور هاد لو شومان اوبتيك. ملي كنسمعوا لو شومان اوبتيك خصنا نفهموا مزيان شنو كيعني لو شومان اوبتيك. دونك سي لا لونغور parcourue par la lumière dans le vide pendant le même temps qu'il mettrait à parcourir le trajet A' dans le milieu considéré d'indice n. Donc le chemin optique entre واحد جوج لي بوين، مثلا غناخدو واحد جوج لي بوين ا اي ا بريم. يعني ملي كنهضروا على لو شومان اوبتيك اونتر ا اي ا بريم راه هي المسافه ولا هي لا لونغور اللي غيقطعها لا لوميير في لو فيد، ماشي في هاد لو ميليو في لو فيد، ولكن pendant le même temps qu'il mettrait à parcourir le trajet A' في هذاك le milieu d'indice n. Donc le chemin optique في هذا le milieu اللي عنده l'indice n هي المسافة اللي غيقطعها الضوء في واحد في لو فيد، ولكن في الوقت اللي كان غيستغرق نورمالمون في هذا لو ميليو اللي عنده l'indice n. دونك الا كان غيمشي لنا في هذا لو ميليو دانديس ان من هنا حتى لهنا في 5 سكوند، دونك غنشوفو شحال غيمشي لنا في لو فيد بوندون ديك 5 سكوند. المسافه اللي غيمشي في لو فيد بوندون ديك 5 سكوند هي لا لونغور، هي لو شومان اوبتيك اونتر ا اي ا بريم. فوالا دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذا لو شومان اوبتيك. وغادي ندوزو نشوفو ان برانسيب اللي هو مهم، هو لو برانسيب دو فيرما. هاد لو برانسيب دو فيرما elle prévoit que le trajet suivi par la lumière du point A
au point A' est celui pour lequel le chemin optique est minimal. Donc, imaginez que la lumière غادي تمشي من واحد le point A حتى لواحد le point A', avec toutes les possibilités اللي عنده باش يديرهم. يعني من هاد لو بوين لهاد لو بوين عنده بزاف لي بوسيبيليتي. يقدر يمشي من هنا ديريكتومون، يقدر يمشي من هنا، يقدر يمشي من هنا، يقدر يمشي من هنا. La lumière choisit le trajet pour lequel le temps est minimal. هو la lumière كيختار واحد لو chemin اللي هو اللي كيكون فيه le temps est minimal. يعني le chemin est minimal. Donc هذا هو le principe de Fermat. يعني كان في 1657 لينونسي ديال لو principe. دونك مهم بزاف اننا نعرفوا لينونسي ديال لو برانسيب كيكون مطلوب في الامتحانات. لو شومان اوبتيك اوسي ضروري خصنا نعرفوا دو كوا يساجي لو شومان اوبتيك. الوغ كنشكركم على المتابعه. في لا فيديو اللي جايه غادي نشوفوا لي لوا دو شنيل ديكارت وغادي نشوفوا لانسيدونس كريتيك et la réflexion totale. ما تنساوش تابونا وتديروا لايك لا فيديو الى عجبتكم وتبارطاجيوها. الى لا بروشين.